سلام ليفي، واش احوالكم؟ صحة رمضانكم. قولوا لي كي راكم مع رمضان، غلبتوه ولا غلبكم؟ bon انا نعرف باللي بنات بلادي كامل فحلات وشاطرات وقافزات، ما نخافش عليكم، ونعرفكم بلاكم جايبينها غاية في هذا رمضان وراكم غالبينه كامل. شوفوا هذا روتين جديد ونهار جديد، روتين رمضاني. donc هنا رانا غادي نديرو القطايف. Bon شوفي، انا ماشي انا اللي درتها، mais بنتي هي درتها، بصح غادي نقول لكم les ingrédients اللي درتها فيها. Bon عندنا الكاوكاو نقلوه زعما ما تحمريش بزاف، ومن بعديها عاودو نرحوه. Bon كي نرحوه خلوه شوية غليظ. Bon هذاك الكاوكاو غادي نجيبوه نديرو فيه شوية تاع القرفه، نديرو فيه السكر، نديرو فيه المزهر، وماذا بكم ما تكثرولهش السكر، parce que هذه la farce غادي لو كان تكثروها غادي تجي بزاف sucrée، وحنا نعرفوا باللي الكنافه في التالية غادي نديرو فيها نديرو لها شربات كامل، صافي غادي تجيكم بزاف sucrée. على بها هذه la farce ماذا بكم ما ديروش فيها بزاف السكر باش تجي متوازنة كما نقولوا وتجيكم بنينه. Bon غادي تخدموا هذيك la farce كي شغل غادي نخدموا la farce تاع البقلاوه، c'est-à-dire غادي نخدموها نفتلوها، ما غاديش نقعدوا هكا نخبزوا فيها ونعجنوا فيها، لا غير نفتلوها وصاي. Bon كيما قلت لكم كيما تكملوا كاع وديروا هذيك la couche تاع القطايف كيما راكم تشوفوا كيما هكا، كي ديريها وتكمليها وتسقديها كامل، قدبي هكا الزبدة، كي نقولوا ندوبوها، ندوبوا الزبدة ومع السمن، خلطوهم في زوج وشربوها غاية غاية، شربوها باش في التالية تجيكم هذه la dorure. Bon باش يجيكم هكا احمر ويجيكم شباب، يجيكم اللون تاعه ذهبي. Donc اللي قالكم ديروا الزبدة مع السمن، كان اللي يديروا غير الزبدة وحدها، mais je préfère انا نديرها زبدة بالسمن. و bon كي تكملوها وتكون حامية، كي تخرج حامية تكونوا موجدين ال sirop تاعكم، يا اما كما تعرفوا ال sirop تاعكم توجدوه بالسكر وشوية تاع الليم والماء وتخلوه يغلي وتزيدوا معاها العسل. شوفوا كاين زوج صوالح، كاين اللي يديروا غير العسل، اللي يبغوا ياكلوها في نهارها يديروا غير الشربات، parce que الشربات هي لو كان تاكليها تخليها الغدوه غادي هذيك الكنافه تاعك غادي نقولوا تدبال، ما توليش croustillante، غادي تولي رطبه. Donc اللي يبغوا ياكلوها الغدوه يديروا العسل، ولا بغيتو زعما كينا تقعد لكم شابه ديروا شوفوا شربات مع العسل. OK bon كي ديري شربات مع العسل تجيكم شابه، تقدروا تاكلوها منها شوية اليوم وشوية غدوه. Bon شوفوا غير تشربوها وكامل يعاودوا قطعوها وخلوها تبرد، وهي de préférence يقطعوها قبل كامل ما يطيبوها، mais انايا خليتها في la fin باش نقطعها. Bon لازم لكم طيبوها صباح بكري باش تقعد لكم وتبرد لكم، تشرب لكم غاية هذاك العسل، ومع السهرة في الليل مع الاتاي ولا مع القهوة كل وحده كيفاش تقدمها في سهره الليل تاع رمضان. ومن بعدها هنا راني غادي ندور ندير الفطور تاعي. كما راكم تشوفوا هنايا حطيت الفلفل ينشوى. انا عندي هنا فطور خفيف اليوم، ما درتش حاجة كبيرة. هنا عندي الفلفل وثاني درت les brochettes bon تاع الدجاج كما راكم تشوفوا، قطعت الدجاج ودرت les brochettes تاع الدجاج وحدهم ودرت على الخضرة وحدهم، وهي de préférence نخلطوا زعما نديرو هكا شوية تاع الدجاج مع شوية تاع طوماطيش، شوية فلفله، شوية بصله وكامل. بصح انا ولادي يبغوا كل حاجة وحدها. Bon يبغوا يستبنوا هذاك الدجاج le goût تاعه وحده، parce que شتو كي نديرو هكا الفلفل وكاع تولي فيه الريحة بزاف تاع الفلفل. Bon اللي يبغي ياكل خضرة وحدها واللي يبغي ياكل الدجاج وحده. Bon هنا درت les brochettes تاوعي، وجدتهم وخدتهم هكا من طريق. Bon البنات باينة بلي remarquيتو بلي ال potager تاعي تبدل. Donc انايا ما هدمتش كامل ال potager وكاع، لا درت غير خامة، صافي قلعت هذاك ال faïence اللي كان قديم عندي وكامل. شتوني كنت زعما كل خطره كنت نعاود ندير له هذاك طواسيغي، وكان خطره يخرج لي مليح خطره يخرج لي ماشي مليح. Donc décidيت وقلت بلي نبدله ودرت الرخامه، و les travaux تاوعي كانوا في ال 10 jours الاولى تاع رمضان، وراكم عارفين les travaux كامل وهذاك الغبرة وهذاك التراب وكاع. En plus كنت نطيب كاملة في la cuisine، هذيك كنت فوت واحد الوقت هكا واحد ال 10 jours كيما نقول لكم، تعذبت vrai تعذبت. بصح دروك الحمد لله potager تاعي ولا شباب، ونوعدكم باللي ندير لكم جولة بعد التغيير زعما باش تشوفوا ال potager تاعي كي ولا شباب وكامل، وال plan de travail ولا يعاونني غاية. Donc هذه هي. Bon هنايا كيما راكم تشوفوا هنا هذه une sauce blanche درتها بال champignons. وب la crème fraîche. Bon شوفوا البنات، الفيديو تاعي راه قريب يكمل. اليوم درت لكم فيديو غير خفيف ظريف على حسب الفطور تاعي اللي راني دايرته، وانا نوري لكم المائدة تاعي تاع هذا النهار. كانت خفيفة وظريفه. شوفوا هنا مال المشاوي تاوعي، هذيك la sauce blanche مع الزيتون، عندي شوية تاع المعقوده، عندي شوية تاع الحلو، ثاني كاين هذيك الكنافه، دوك تشوفوها كيفاش جات، راني حطيتها في الطاولة تاعي هنايا باش تشوفوها، بلا ما درت سنيوه تاع اللاتاي وهذا وهذا ومن السهرة تاع رمضان. Donc انا حطيتها لكم هنا تشوفوا كل شيء. Bon نشوفوا القطايف تاعي كيفاش خرجوا حلوين سكر كيما نتوما. وان شاء الله ديروا لي abonner و j'aime وكثروا لي بزاف les commentaires. نحبكم، نموت عليكم يا الغاليات. سلام.